أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المجيد الحسيب الجليل القريب الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد باعث الشهيد الحق الوكيل الكبير المتين الولي الحميد المخزي المبدل المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر أول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباكي الوارث الرشيد الصبور.